لا والله عم توجعني كثير. علي علي عليك ان شاء الله. خير شو في؟ ليش قايمة قيامتكم؟ شو في؟ مدري شو قرصها من رجلها. ايه بسيطة، حطي لها سنتوم، بتكون قرصتها شي عقربي جاي من برا، بكره بخلي بناتي يعزلوا الغرف. إيه، حوالينا زرع كثير. يلا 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 كل وحده على شغلها صبايا، وانت جيبي لي سنتوم من المطبخ. يا علينا، سلامتك حبيبتي، مع قلبك شر. يلا خفوها شوي. يا قوت وراها للقصة. شو صاير؟ مدري شو قرصها من رجلها لناهد. ومين ورا هالقصة؟ شلون معلمتي؟ مو مشكلة، قلت لهم جيبوا سنتوم وبتخلص القصة. كتير منيح. خلص روح على شغلك انت. عاوزة شي معلمتي؟ لا سلامتك. سمية. نعم. ما بتشيلي عينك عن ياقوت، فهمانة؟ حاضر.